مرحبا، معكم بثينة. واليوم راح أشارككم طلبيتي من موقع هاي بيبي. طلبيتي كلها هالمرة لطفلي عمره 3 سنين. أول شي طلبته هي قبعة حماية في أثناء الاستحمام، تحمي عيون وإذن البيبي من الموية. عبارة عن فلين خفيف طري على الرأس، وله عدة مقاسات. ثاني قطعة طلبتها هي سليبر سميك، مقاس عمر 25، بس ما أدري ليش خفت وطلبت مقاس 28، وللأسف طلعت كبيرة مرة، بس بشكل عام جميلة جدا. ثالث قطعة هي بيجامة ولادية. اخترت الشكل يكون المرسوم فيه شكل بيض لأنه يحب البيض. كبرت المقاس تكة. الخامة خفيفة، قطنها روعة يناسب فصل الخريف، وممكن في الشتاء تثقلون القطع اللي تحتها. علقت البيجامة عشان تشوفونها بشكل أوضح. مثل ما انتم شايفين لونها مرة روعة، الخامة ممتازة. هنا الباركود لو انتم حابين. وهنا نسقت البيجامة مع السليبر اللي طلبته. طلبت كمان علاقة لعربية الأطفال. اكتشفت اني احتاجها بشكل فظيع، سميكة وقوية ومفيدة. طلبت كمان مريلة أطفال متعددة الاستعمالات، تنفع في وقت الأكل أو وقت التلوين وغيره. الحلو فيها أنها تغطي كامل الجزء العلوي، وفي نفس الوقت ضد الموية. طلبت شنطة، انصدمت صراحة من حجمها، توقعتها أكبر من كذا بس حبيتها، كيوت مرة. بوريكم حجمها بشكل أفضل لما أدخل الأشياء داخلها. وطلبت كمان فوطة استحمام للأطفال. كنت متوقعتها فوطة وتفاجأت إنها روب خفيف، يعني اللي يلبسونه فوق الملابس. بس بشكل عام يعني حبيتها، كيوت، والرسومات اللي فيها مرة حلوة، ألوانها زاهية وتأدي الغرض يعني، بس ما تنفع للاستحمام. ما أتوقع إنها راح تنشف الموية. وخامتها ناعمة، ناعمة بشكل لطيف جدا. وأخذت كمان بيجامة، خامتها خريفية مكتوب كذا في الموقع، بس أشوفها أثقل من البيجامة اللي قبل، وناعمة جدا. لونها مرة حلو، والحمد لله توفقت فيها. أعطيها 10 من 10. وهنا البنطلون نسقته كمان مع نفس السليبر اللي طلبته. وأخذت هذه القطعة، هي موزع للحليب، مقسم 3 أقسام. أكثر شي حبيته فيه إنه حجمه صغير، يدخل في أي شنطة، وسهل الاستخدام، سهل بزيادة، يعني مجرد إني ألف في الراس وأقدر أستخدمه بكل سلاسة. وأخذت صحن سيليكون معاه ملعقة ومصاص، لو حبيتي تحطين شوربة في الصحن أو أي شيء سائل. حلو، سهل، حجمه يعتبر صغير يعني، بس على سنه مناسب. فيه من تحت قاعدة يثبت على أي طاولة من دون ما يتحرك. وهذه القطعة هي هدية من الموقع، بسبب قطعة نقصت فعوضوني بهذه. أكثر شيء حبيته فيها أنها ثقيلة تناسب الشتاء، وفيها من تحت زي الربل يمنع الانزلاق في البلاط. وأخيرا وصلنا لأهم قطعة في هذه الطلبية كلها، أكثر شيء كنت متحمسة له.
هو كوب للأطفال ضد السكب وضد الكسر، مع انه بلاستيك. واحلى شي فيه ان الطفل يقدر يشرب فيه سواء كان جالس او في وضعية النوم. واحلى شي كمان انه غطاه ثابت منه فيه، بس طريقة الشفط شوي صعبة، لها طريقة شفط معينة لازم الطفل يتعود عليها. أخذت كمان هذه القطعة، هي تستخدم لتسهيل غسيل يدين للأطفال. عبارة عن قطعة سيليكون وقطعة بلاستيك، عملية جدا وتفي بالغرض. هنا حبيت أوضح لكم شكل الشنطة. تاخذ كوب الشرب وموزع الحليب، وتقريبا قطعة أو قطعتين دايبرز، ما تاخذ أكثر. بس بشكل عام كيوت، يعني على حسب حجم الطفل. بالنسبة لطفلي جاية عليه على القد، مرة حلوة. وهنا خلصنا طلبياتنا، أتمنى أنها نالت على إعجابكم. لا تنسون الشير واللايك والسبسكرايب.